السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم أصدقائي؟ نتابع معكم اليوم بسلسلة تعلم AutoCAD Mechanical. راح نشرح اليوم قائمة ال Detail Modify. نبلش بسم الله الرحمن الرحيم وبركة الله. هلا عندنا قائمة ال Detail فيها أمر بس واحد مهم بالنسبة لنا، هو Hide Situation. مثلا أنا إذا عندي مربعين فوق بعضهم على سبيل المثال، تمام، هذا فوق هذا، هذا أنا بدي أحطه بخط مخفي بغير لون، أو بدي أساوي خطه منقط. عندي أمر ال Hide Situation بيحدد لي الفوقاني، العنصر الفوقاني، حددته Enter لحاله سوى لي خط مخفي باللون، ولحاله تلقائيا بينزل ال layer تبعيت ال Hide Situation. وهذا من أهم خصائص ال AutoCAD Mechanical، من أجمل ميزاته إنه كل أمر، كل عنصر، أنا كل شي بدي أشتغل عليه إله طبقة لحاله. ال AutoCAD من نفسه مؤسس هالشي، مبرمجه. نتابع، أنا عندي مثلا بدي أستخدم ال Move، النقل، حددت Enter، بمسكانه من دائرة نقلته. على سبيل المثال مثلا 100، Enter. حددنا، أخذنا مثلا لهون، تمام. هلا عندي أنا قائمة ال Copy كمان نفس الشي. مثلا أنا عندي لو عندي مثلا بدي آخذ ال Copy العادي، حددت ال Object، Enter، 1 2، قد ما بدي في كل الاتجاهات، بدي بشكل عمودي بس، بدي بشكل مائل في كل الاتجاهات. فيني آخذ مثلا Escape. عندي ال Power Copy هذا لحاله حسب الأمر اللي بتلقاه. أفضل نستعمل أمر ال Copy عشان ما يصير خربطة، وال Move نفس الشيء. عندي أمر ال Rotate كمان نفس الشيء، بنحدد ال Object، Enter، بيقول لي حدد، امسكه من النقطة اللي بدك تدوره فيها. قديش بدك تدوره؟ 90، 80، 70، 63، 30 مثلا، قديش الدرجة حسب ما بدك. يا بتكتب إشارة أصغر بتحدد الدرجة، يا أما بتضرب بالمقدار اللي بدك إياه. عنا أيضا كمان أمر مهم كويس، هو أمر ال Mirror، استعملناه بالدرس الماضي مشان ما نتعذب. مثلا أنا رسمت عندي هاي الدائرة، يعني بدي آخد نفس المسافة تكون من هون لهون، نفسها تكون من هون لهون، ويرسم لي دائرة. أنا مشان ما أريد أتعذب وآخذ المسافات من أول وجديد، أمر ال Mirror هون هو بيتكفل لي بهذا الشيء. بنحدد ال Object اللي بدي أعمل له Mirror، حددت هذا بدي أعمل له Enter، اللي يحدد لي النقطة المحورية بدي أعمل حواليها ال Mirror. حددتها، وين بدك تعمله؟ فوق تحت. طبعا احنا رح نعمله على نفس الاستقامة. بيقول لي امحي لك الأساسية، الدائرة الأساسية، لا، No، بهالشكل. عندي أمر ال Array، بلش من أول شي. أمر ال Array أمر مفيد كمان جدا جدا. أنا عندي مثلا عندي Array للمربعات، للدائرة على خط مستقيم، دائرة على خط منحني، رح نشوفهم كلياتهم مع بعض. عندي هاي الدائرة بدي أعملها Array، اللي حدد لي Select Object، Enter. هلأ هون بيقول لي الأعمدة قديش بدك عددها، خليها 10 مثلا، سوي 10 أعمدة. السطور قديش بدك عددها، سطرين مثلا. هلأ المجموع، عفوا، بين كل عمود وعمود قديش خلي لك؟ خلي لي مثلا بين كل سطر وسطر قديش بدك؟ 500. بس خلصنا enter بهالشكل. هلا عندي أمر ال array دائرة، من أكثر الأوامر استعمالا في الأوتوكاد mechanical وكل الأوتوكادات، رسم القطع الميكانيكية طبعا. ال polar array طبعا لازم أنا أحدد بدي مسكت حددت مثلا هون، اختار الأمر، حدد ال object اللي بدك تعمل له array، enter، حدد لي النقطة اللي بده يدور حواليها، مركز. كم عنصر بدك؟ بدي 8. قديش الدرجة بين المتر وحدة وحدة؟ 45 درجة، 60 اللي هو هلأ إذا بدنا نكتر طبعا بده يتغير العدد تلقائيا. خلصنا، enter enter أو escape enter. تمام. هلأ ناخد أمر ال pathline، طبعا هذا بده خط منحني، خط منحني بناخده من هون، spline، نعمل spline، enter. بدي دائرة تمشي على ال spline هاي، حدد ال object اللي بدك حددته، يقولك حدد بس حدد كم واحد بدك بين كل وحدة وحدة قديش بدك مثلا. عدد العناصر بتغير حسب المسافة، مثلا هون enter بهالشكل. هاي أمر ال array. هلأ ناخد أمر trim. أمر trim هو أمر مسح أو تنظيف. نختار أمر trim، مسطرة، شو بدك تمسح؟ هاد هاد تفضل. طبعا عندي أمر extend هو للتوصيل، trim للقطع. مثلا بدي أروح طبعا قبل ما آخذ أمر شو اسمه كفي بأمر trim راح يكون على شغلة بال array. وقت نعمل array لأي عنصر هو بيعمله على شكل كلياته نفس الشي. أنا إذا بدي آخد كل دائرة على حدة شو بعمل هون؟ عندي أمر explode تفجير، بفجر أنا اللي حدد ال object، حددت enter، صار كل عنصر لحاله مثل ما شايفين. هاي أمر explode استعمل جدا مع أوامر ال array. وعكس أمر extrude بيجيني أنا أمر اسمه join، join. هلا أمر ال join هون ما راح ينفع، مثلا ممكن ينفع هون. أنا إذا عندي هالمربع مثلا، عندي هذا المربع راسمه ب lines، أنا هذا عندي كذا قطعة بدي يجي نفس الشي، إما قوس حرف J اختار أمر ال join صار قطعة واحدة، بعمل رجوع، أو طبعا بعمل رجوع رجوع مثل، أو بختار أمر ال join من قائمة ال modify من أمر join اللي يحدد ال object، حدد لهم كلهم. حدد حدد. مثل ما شفنا. خلينا ناخد join إلى property. تمام، أمر ال join عرفناه. أمر ال explode للتفجير مشان نفرقهم، دول كانوا كلاتهم عبارة عن عظام واحد. نرجع لأمر ال trim. كما شايفين أمر trim يا بنحدد مثلا أنا بدي أمحي هذا الخط، تمام، وخلي هذا، أو بالعكس. شو يعني trim مسطرة، بختار، ضل عندي بس ال join. هلا قبل ما ننهي الفيديو رح ناخد أمر scale، أمر fillet، أمر offset. يعني مربع بدي أعمل fillet أو chamfer للزوايا، مثلا بحدد أنا هون ما في مشكلة. ليش؟ لأن هون لا رسمه أنا عبارة عن مربع كامل، لازم أرسم مربع بال lines. أو مثل ما تعلمنا شلون بنفجره explode، صار عندي كل عنصر لحاله، بس ما تعرف fillet هاد وهاد. قديش بدك القطر تبع الدائرة؟ بدي 10. مثلا هون. enter enter بهالشكل. مرة تانية fillet، اختار قديش القطر مثلا عشان نبين شوي، enter، حددت هاد وهاد وهاد، تمام بهالشكل. هلا إذا بدي أجي أمسحه، بدي أمسح كل الخط، شو بعمل؟ trim مسطرة هيك بسهولة. شباب هلا بناخد أمر chamfer، خط مستقيم، حدود خط مستقيم مثل ما تعلمنا، نفجره المربع لأنه وصلنا كأمر فجر معي. ناخد أمر chamfer. هلا بيقول لك أول خط من هنا راح يكون هيك من هي الزاوية قديش طوله؟ 2.5، الثاني 2.5. أنا راح أخليه مشان يبين أكتر، 20 20 20 enter 20 enter، حدد بهالشكل. بهالشكل. أنا إذا جيت قست هاي بالفعل 20 مليون 20. نعم بالفعل 20. enter. لازم يكون 20. تمام. كنا أخذين 10. عفوا 70 كنا أخذين. هذا كبير 70. تمام. هاي أمر ال fillet chamfer. scale، خلصنا من trim mirror، لسه عنا ال scale ما خلصنا منه. هاد scale أنا بكبر بصغر ال object اللي عندي. بدي select object selected specify base point حدد الرئيسية، طلع كبرته صغرته نصغره. تمام، صار كبير كتير. Delete. طبعا أنا بالدولاب بكبر وبصغر لجوا لقدام، أو بمسك الدولاب أو نقوم هون فيني حرك الشاشة. Escape. تمام، بدي أمحيهم نقرتين على الزر اليسار، محيته. تمام، لسه عندي أمر الأوفست، خليني أخذه على السريع. يكون عندي هالدائرة أو المربع، بدي أمر الأوفست هو بيطالع لي نفس الشكل عندي لبرا أو لجوا بالمقدار اللي أنا بحدده. بيقول لك قديش خلال select object، هذا ال object قديش بدك إياه يطلع لبرا ولا لجوا. بدي إياه لبرا 100. تمام، أعطاني واحد لبرا 100، بدي واحد لجوا 100 كمان، أعطاني لجوا. Escape. نعيدها نفس الشي للدائرة، select object عفوا through. أول شي ما ننسى حدد object جوا 100 ولبرا 100 أو حدد بالشكل اللي بدي إياه لبرا ولجوا السحب. تمام، هون عندنا شي أمر، عندي هون ال break مثلا أنا إذا بدي أعمل أقطع خط، أقطع مستطيل أو أقطع شي، عندي أمر ال break اللي select object، select هذا ال object نوع تقطعه من هون قطعته. تمام، مرة ثانية بدك تقطعه من هون select object selected، طالع هيك السحب، طالع هيك كله طالع. تمام، هاي أمر ال break. هي أهم الأوامر الموجودة عندنا. إن شاء الله نكون حكينا عن قائمة modify. الدرس القادم رح نعمل تمرينين شوي صعبات نطبق فيها كل شي تعلمناه، بعدين بننتقل لقائمة ال layers وال annotation. إن شاء الله نكون خلصنا القوائم المتعارف بالأوتوكاد بشكل عام. بعدها بنمر على ال parametric شوي، وبعدها بنفوت بال contents تبع الأوتوكاد mechanical. شكرا لكم.